إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم إخواني أينما كنتم، أسعد الله أوقاتكم. في هذا الشرح سنتطرق إلى طريقة تشغيل درويد في بي إن في اتصالات المغرب. في الشرح السابق شرحت طريقة مشاهدة مباريات كرة القدم على تطبيق درويد في إن. في هذا الشرح سنتطرق إلى طريقة تشغيل اتصالات المغرب. أولا قبل كل شيء أدعوك صديقي إلى الاشتراك في القناة، ولا تنسى الاشتراك في القناة. هذه هي القناة في أول بدايتها. أتمنى أن تسجل في أن تشترك فيها. الآن سننتقل إلى الشرح. كل ما ستحتاجه في هذا الشرح هو تطبيق درويد في بي إن الذي سأترك لكم رابطه أسفل الفيديو. أولا تدخلوا إلى التطبيق، ثم تذهب إلى درويد هذه الأيقونة، ثم تذهب إلى Setting، ثم تذهب إلى UDP Setting، ثم تذهب إلى الريموت تي بي بورت، تكتب فيها 53، ثم تذهب إلى اللوكاليتي بورت، تكتب فيها 0، ثم تذهب إلى Choose UDP Mode، تكتب فيها Mode آن، ثم تذهب إلى التيكونت، تكتب فيها 5، ثم تذهب إلى الريكونت، تكتب فيها 11، ثم تعود إلى الوراء، تعود مرة أخرى، تذهب على هذه الأيقونة ثانية، ثم تذهب هذه المرة إلى أكونت. ستجد في هذه الخانات تجدهما فارغتين هكذا. كل ما عليك هو الذهاب إلى هذه الخانة، تكتب سيف، ثم هذه الخانة تكتب فيها sign up for free، سيوجهك إلى موقعهم الرسمي للتسجيل فيه. كل ما عليك هو ملء هذه الخانات. في هذه الخانة الأولى تكتب فيها أي اسم أردته، مثل هذا مثلا. في خانة الثانية تكتب الباسورد، يجب أن لا تنساه. وهنا ستكتب الإيميل الذي تستعمله في هاتفك. أنا سأستعمل إيميل وهمي مثل هذا. هنا تتخطى الكابتشا، تضغط على هذه الخانة، إن لم يعطيك هذه سيعطيك خانات يقول لك اضغط عليهم على الخانات، تضغط عليها ثم يعطيك هذه العلامة الخضراء. عندما يعطيك هذه العلامة الخضراء تضغط على Sign up now. سيقول لك هنا بأن التسجيل قد تم بنجاح. سيقولك اذهب إلى إيميل، ستجد هناك رسالة تفعيل، اضغط على رابط التفعيل. كل ما عليك فعله هو الذهاب إلى الإيميل الذي تسجلت به، تذهب إلى الرسائل، ستجد هناك رسالتهم، تضغط عليها، من ثم تضغط على Activation URL. هنا تجد الرابط، تضغط عليه لتفعيل حساب. هنا يقول بأن الحساب قد تم تفعيله بنجاح. سنضغط على تسجيل الدخول في هذا الموقع لنرى مميزات هذا التطبيق وكم من ميجات يعطيك في اليوم. كل ما عليك هو أخذ يوزر نيم الذي سجلت به من قبل على هذه الشاكلة. في الخانة الثانية تضع الباسورد، وفي هذه الخانة تتخطى الكابتشا.
كما قلت لكم سابقا، سيعطيك بعض الخانات ستقوم بتجاوزها إلى أن يعطيك هذه العلامة. عندما يعطيك هذه العلامة تضغط على لوجين ناو. هنا سأعيد كتابة الباسورد، أظن أنني أخطأت في بعض المعلومات. سأضغط على لوجين ناو، سيعطينا نفس الشاكلة. الموقع يبقى هكذا دائما. عندما يعطيك مثل هذه لا يريد الدخول، كل ما عليك هو مسح كل الخانات التي ومسحه من الصفحة الرئيسية، ثم ثم الدخول إليه مجددا، ثم تذهب إلى الموقع الرسمي له droidvpn.com، ثم تدخل إلى هذه الأيقونة، ثم تضغط على لوجين. تكتب اليوزر نيم الذي تسجلت به، هذا، وهنا تكتب الباسورد. تضغط على لوجين ناو. لا أعرف لماذا لا يريد الدخول. المهم، عندما سأحاول الدخول إليه ثم أعود إليكم. لقد تم تسجيل الدخول إليه. هذه هي واجهة الموقع عند الدخول إلى حسابك. في هنا يعطيك 100 ميجا لليوم. إذا أردت زيادة 100 ميجا أخرى ستضغط على هذه الخانة Activate Additional 100 ميجا، تضغط عليها، وثم سيقول لك بأنه تم زيادة ميجا صالحة لمدة 24 ساعة. ستصبح لديك 200 ميجا. أما إذا أردت شراء حساب مدفوع فكل ما عليك هو الضغط على Upgrade to Premium Account. هنا يعطيك الأثمنة حسب الشهور. هنا للشهر الواحد 50 درهما، يعني 4.99. هنا تخفيض لمدة 3 أشهر يعطيك 4.66 لكل شهر، أي ما يعادل 13 دولار فاصلة 99، أي 3000 ريال مغربي. أما في حساب المدفوع لمدة سنة فيعطيك تخفيض جد ممتاز مقداره 3 دولار لكل شهر، ما يعادل 35 دولار، أي 7000 ريال مغربي. أما لمدة 3 شهور فيعطيك تخفيض 4 دولار لكل شهر، ما يعادل 23 دولار، أي أقل من 5000 ريال مغربي. كل ما عليك إذا أردت شراء حساب، كل ما عليك هو الضغط على Purchase. سيعطيك هذه الأبناء سواء البايبال أو البيرفكت ماني أو البيتكوين. كل ما عليك هو الضغط على إحداهما حسب ما تمتلك، وسيوجهك إلى صفحة أخرى ستملأ معلومات الشخصية وإرسال لهم الأموال. الآن سنعود إلى التطبيق نضع فيه اليوزر نيم الذي سجلنا فيه. كل ما علينا الذهاب إلى الأكونت مرة أخرى، تضع فيه اليوزر نيم الذي تسجلت به. هنا تضع الباسورد. عندما تملأ الخانات تضغط على Save My Login Detail. سيوجهك على الواجهة الرئيسية. تختار السيرفرات حسب حسابك. إن كان حساب مجاني فهذه السيرفرات من 1 إلى 8،
فهي سيرفرات مجانية، وأنصحك بها باتصال بالسيرفر 7 أو 8. أما إن كان حسابك مدفوع فيكفي أن تستخدم إما سيرفر هذا لندن 1 و2 أو 3 أو باريس أو ألماني. سأقوم بالضغط على كان السيرفر مجاني، تقوم بالضغط على السيرفر 3 مثلا والضغط على ستار، وستنتظر قليلا ريثما يتم الاتصال. وإن لم يتصل في المرة الأولى جرب المرة الثانية وسيتصل إن شاء الله. هذا هو الشرح. أتمنى أن يعجبكم الشرح. نلتقي إن شاء الله في شرح آخر، وأتمنى أن تضغطوا على زر لايك والسبسكرايب لهذا الموقع لهذا الفيديو، ونلتقي في شرح آخر إن شاء الله.